بسم الله الرحمن الرحيم. ميعادنا مع درس جديد إن شاء الله من سلسلة الديناميك أكشن، وإن شاء الله النهاردة هناخد الإيفنت الخاصة بالريجن اللي هو نوعه كالندر. أوكي. هنبدأ من الأول نعمل صفحة نوعها كالندر عشان نعمل عليها الإيفنت بتاعتنا. كريت بيج، نوع البيج بتاعتنا هيبقى كالندر. تمام، نكتب رقم الصفحة، ده رقم الصفحة وده التايتل. نوع الصفحة نورمال. طبعا بيسألك عن النافيجيشن بتاعتها. هنا هيبدأ يسأل على الجدول اللي انت هتعمل عليه الكالندر. تعال نختار جدول الموظفين بتاعنا عشان هو فيه ايتم احنا محتاجينه اللي هو الهاير ديت هنستخدمه في الكالندر بتاعنا. تمام. هنا يسألك على الايتم اللي هتظهر، اللي هيظهر الديسبلاي. خلينا نظهر الاسم والستارت ديت هو الهاير ديت. طبعا هنا مفيش اند ديت. لو في عندك وقت بداية وقت نهاية بيربطهم ببعض، احنا هنا ما عندناش اند ديت. وهنشوف تايم ولا لا، نخليها يس. وهنا كرييت. تمام. دلوقتي انا عندي صفحة جواها ريجون نوعه كالندر عشان نبدأ نعمل الايفنت بتاع الكالندر عليه. تمام، دي صفحة الكالندر بتاعتي. تمام، كالندر عادية طبعا بيبقى فيها الهاير ديت بتاعنا. عايزين حاجة، تعالى نعدل على موظف، نغير تاريخ ميلاده شوية، نغير تاريخ تعيينه، نخليه قريب شوية عشان يبان عندنا في الكالندر بتاعتنا. تعالى نخلي الهاير ديت بتاع الموظف ده، طبعا التاريخ كبير جدا، تعالى نغيره بإيدينا مانوال كده. نخليها مثلا 19 مايو 2019. نغير كمان واحد، نخليه مثلا برضو 2019. تعالى نشوف الكالندر بتاعتنا دلوقتي. طبعا تعالى نتحرك في فبراير، مارس. دلوقتي بقى في واحد في ابريل. تمام، وعندنا كمان واحد في ماي. تمام، ده اسم الموظف. الكالندر بقى فيها كام ايفنت؟ فيها 3 ايفنت. ايفنت لما بتضغط على الديت نفسه كده، لما بتحدد اي ديت ده ايفنت. وايفنت لما بتضغط على الايفنت اللي مربوط بالتاريخ، زي ما انا هضغط على البلاك ده ايفنت. وايفنت تاني لما بتغير الفيو بتاعت الكالندر بتاعك من مانث او ويك او داي او ليست. تمام، تعالوا نجرب. دلوقتي انا هعمل ايفنت، هعمل كرييت دايناميك اكشن. تمام، تعالى نسميه كالندر. الايفنت بتاعي نوعه ايه؟ ديت سيلكتد كالندر، ده اول واحد. هنا هيسالني على السلكشن بتاعتي، هقول له ريجون واختار الريجون بتاعي. يبقى انا قلت له لما هسلكت الديت في الريجون اللي اسمه كالندر، ده اسمه مش نوعه. تمام، فطبعا لما تيجي تختار الايفنت ده لازم يكون الريجون بتاعك ده نوعه كالندر. طب ايه الاكشن بتاعي؟ تعالوا برضو نعمل اكشن بسيط لان انا بركز على الايفنت. تعالى نعمل alert. انا دلوقتي عملت الايفنت ده على ديت سيلكشن. انا هضغط على اي ديت، الاليرت طلعت. لو غيرت الديت تاني الاليرت طلعت. يبقى اول ايفنت معانا على مستوى الكالندر اسمه ديت سيلكتد. في ايه تاني؟ في ان انا ايفنت سيلكتد، يعني انت لما بتضغط على ايفنت جوه زي ده، فانا غيرت الايفنت نفسه، خليته ايفنت سيلكتد على الريجن برضو اللي اسمه كالندر. تاني يا جماعه، اللي اسمه كالندر مش اللي نوعه كالندر، بس لازم لما تيجي تطبق ده يبقى الريجن بتاعك نوعه كالندر. وهنخلي برضو الاليرت. تعالوا نغير بقى المره دي ونشوف. دلوقتي انا لما اضغط على الديت، غيرناها ولا لا؟ ايفنت سيلكشن. تمام، تعال نرن الصفحه تاني.
افترض ديت سيلكتد مفيش حاجه. طب انا بضغط على الديت اهو تمام، انما لما اضغط ايفنت سيلكتد بيتنفذ معايا الايفنت بتاعي. تمام، يبقى ده الايفنت سيلكتد. لو رحنا على واحد تاني زي ده وضغطت هنا بيتنفذ الاكشن بتاعي. يبقى الايفنت التاني اللي هو ايفنت سيلكتد، المقصود بيه طبعا ان انت طبعا ده كالندر ورابط كل تاريخ بايفنت معين، سواء بقى تاريخ التعيين، تاريخ الفاتوره، اي حاجه انت رابطها بديت. الايفنت التالت معانا اللي هو ده، اللي انا لما اغير الفيو، اغير شكل الكالندر بتاعتي، فهاجي هنا على الايفنت بتاعي واغيره واخليه تالت واحد معايا اللي هو فيو تشينج، اللي هو خاص بالكالندر. سيف ونرن الصفحه، نرجع تاني نجرب. ديت سيلكتد مفيش حاجه، ايفنت سيلكتد برضو مفيش حاجه، انما فيو تشينج يبدا الاليرت يظهر. طبعا مع اي واحد فيهم، هو معناه ان انت لما تغير الفيو بتاعك من اي واحد للتاني هو هيتفاير معايا الاليرت ده. حتى على مستوى شهر لشهر، ده مربوط باي تشينج في دول. تمام، وكده يبقى خلصنا الايفنت الخاصه بالكالندر. يا رب يكون الدرس مفيد وواضح بالنسبه لكم.